سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. في لا فيديو تاع اليوم انا راح نسيي نعطيكم نصائح مع وصفه خفيفه كوميدي ترفدوها في وسط لا فيديو. نعطيكم دي زيدي قلت لكم ولا كيفاش تورغانيزيو روحكم كي تكون عندكم عرضه وتحبوا تنوعوا وتحطوا بزاف في لا طابل بوكو بلوس. في حاجه تاع لي صالي ولا اون جينيرال ما كانش بزاف دي زيدي ولا حاجه تحطيهم ولا تخافي ما يكفينيش الوقت ولا ما نقدرش نوجدهم ونوكلهم لهم فخي. شوفوا البنات، كل حاجه كيما لي فون دو طارت وكل حاجه خبز وجديها لا فاي الصباح، كيما لو فون دو طارت تاعك كي توجديه في الليل وتخليه يبرد بعقله صباح كي حتلقايه واجد ديكوري برك. ولا كنتي درتي الخبز ولا دو بريفيرونس وجديه في الليل باش الصباح تحطيه في الفوق تاعك يسخن تلقايه واجد كي شغل هذا وين طيبتيه. هنايا كيما راكم تشوفوا هاد لو فون دو طارت طيبته في الليل. انايا درت معكم بليزيور طارت في لاشين راني نحط لكم الروابط. هنايا حبيت نعطيكم ايدي واحده اخرى كتغيير. كيفاش انايا درت هاد لا طارت بالشوكولا. لو فون طيبته كما قلت لكم لافاي خليته برد وخدا راحته. بعد هنايا درت شويه جوز من تحتها كامل، حبيت نحي هذيك ماشي في كل مره نديروا البنان وكاع وندير الطبقه الثانيه حتكون نيسلي. نتوما ديروا اي نوع مكسرات عندكم، تقدروا ديروا كاوكاو تاني. ندير الطبقه تاع نيسلي وندير لا غاناش من الفوق. راني درت معاكم لا غوسات برك بدلت اوليو باش ندير غير البنان ولا غاناش وحدهم. هنايا راني درت الجوز وزدت النيسلي. كما قلت لكم البنات كي توجدوا من قبل هادوك الخبز وكامل تكونوا نحيتوا الخدمه الكبيره على روحكم. بيان سور الا عندكم حاجه تمارينيوها بالبولي ديروا البولي، اذا ديروا دي زابيريتيف اوجدوهم لافاي باش الصباح تقطعوا الديكوري وشغل الخدمه الكبيره كامل تليكيديها في الليل ولا العشيه زعما نقولوا. المهم 8 وروح باش ما تقعدلكش قديمه بزاف وين تولي بايته. علاش راني نقول لكم في الليل؟ على خاطر شو كان ديريها باغ اكزومبل على الزوج ولا هذيك حتولي بايته، مي كي تخليها غير يا ربي هذوك 6 سوايع 7 في الكوزينه والصباح تعاودي تدفي برك راح تجيكم يعني ما تندموش عليها. تبعوا برك واش راني نقول لكم بربي ان شاء الله. انا هادو هما لي زيتاب اللي نديرهم قلت لكم. من بعد الحاجه الاولى اللي نبدا بها الصباح نبدا نديكوري ولا نوجد الحاجات اللي لازم يوجدوا. كيما انا هنا لو فون دو طارت كان عندي نديكوريه برك، مي باغ كونطخ لي فيغين كنت مازال ما درتهمش. بديت بلي فيغين تاع الجوزيه راكم شفتوهم في اول الفيديو، راني نحط لكم الوصفه تاعهم وجدتها مازال برك ما حطيتها لكمش. وصفه هايله نوجدهم ونخليهم يبردوا نديكوري لي طارت تاوعي باسكو الحاجات الحلوين يشدوا بزاف. راكم تعرفوا بلي لازم يتكلوا باردين سورتو كي رانا في السخانه وكامل لازم يبردوا، ما عندناش هربه. نبداو بهم الصباح غير نوضو، مي باغ كونطخ نوضو بكري، نوض على 6 7 نبدا نوجد هادوما نغلفهم مليح نحطهم في الفريجيدار. غلفوهم باش ما يدولكمش الكود تاع الفريجيدار، يقعد لك الكو. باغ اكزومبل كي الا غلطتي وما غطيتيش حاجه خبيتيها في الفريجيدار وتحطيها قدام لا طاخت تاعك راحت، ما تستنيش تحطيها للضيف. معناتها دو بريفيرونس كل حاجه تدخل الفريجيدار تتغطى، غطي مليح ما كي خاسره والو. ومن بعد غير نكملوا الحاجات الحلوين ونحطوهم دو كوتي. نعاودوا نولوا للصالي. كيما انا هنا ما بارطاجيتش معكم البطبوط، ما نكذبش عليكم، شغل خديت السيت ناخذ راحتي معاه. بعد لقيت روحي بلي تعطلت. هذه اللي ما لازمش تصرى لكم شغل كل حاجه عطوها وقتها. بقى لي غير نفخسيه. علاش ندير معاه نص ساعه اوليو باش ندير ربع ساعه؟ شغل هادو هما اللي ما لازمش، هاد الغلطات اللي ما لازمش يصراو. ومن بعد غير نعمرت البطبوط، غير كملته وجدته في البلا تاعي باسكو هاد البطبوط محشي يفسد، والبلاصه اللي حنحطو فيها كليماتيزي. مش ديروهم تعمروه وتروحي تقابليه للشمس، نو هذه اكبر غلطه ديريها. قابليه للبروده.
وجدت البطبوط حطيته، وجدت لي زابيريتيف، وجدت لي كرواسون اي لي كانابي ساهلين ما فيهم والو، راني نديرهم معكم. دايوغ درتهم بالخبز ودرت لاموس تاع الطون وديكوريت بالحار هكا، قطعته رقيق والنعناع. ها هو الشكل تاعهم كيفاش يجي، بزاف روعه بزاف روعه بزاف روعه، والبنات تاعهم واش نحكي لكم. قلت لكم الحاجه اللي تكملوها حطوها ومن بعد دوروا روحكم، ما ننساش روحي غير نكمل. يلا هذيك التدويشه الله الله تتفحفحي، ديري هذاك البروشينغ، رجعي شعرك رطب ولا رطب شعرها اي صوفات. مع مكياج خفيف حبيت نبارطاجي معكم تاني لي برودوي. هنايا درت هاد الفوند تاع من عند اشيام، لا بودر تاع فلورمار ماشي غاليه البنات، شريتها 40,000. شوفوا كاين لي برودوي اللي استعملتهم ما نكذبش عليكم غاليين، وكاين حاجات اللي شغل نورمال كيما هدايا البلوش تاع بورجوا باردون نيميرو 95. استعملت ايلايتر وماسكارا، اي دايره نورمالمون دايره البوز هاد الماسكارا. هذا هو لايلايتر، ما شريتوش غالي البنات، شريتو 65,000. مين استعمل غير هذا الاولاني، الاخرين هذوك الزوج الغوز والاخر ما ندناش كاع جهتهم. وشريت هاد باردون ودرت هذاك لو روج على لافغ تاع سيفورا، بزاف شابه لا كولور تاعو، راني صوتيته لكم هنا. اي بيان سور البارفان ما ننساواش، ديودورون بارفان انا نستعمل تاع زارا. شوفوا ماشي غاليين بزاف وماشي وريحتهم بزاف شابه، ما صح بزاف شابه ريحتهم. المهم ان شاء الله تكون جازت عليكم لا فيديو خفيفه، نتلاقى ان شاء الله على بروشين فيديو جديده. واللي اول مره يزورني نقول له ما تنساش تخلي ابوني وتخلي جام هكا نكبروا كاع كيف كيف، وضربوا طلع الرابط راهم في صندوق الوصف. باي باي.